وهيدا ال part 2 تبعت الدجاج. شوفوا شو مقمرين، تقميرة بتجنن عن جد. شوفوا الطراوة، شايفين مستوي. اخذ معي ساعة ونص بالفرن. شايفين ما اجملهم. شفتوا شو فائدة ورق الزبدة؟ الصينية دايما بتكون نظيفة، ما بتاخد كتير معكم جلي. وهيدا الرز بالزبيب كمان غير شكل، جوزيف كتير بحبه. وعوجهه لوز عن جد. ندوق كمان هيدا التتبيلة رائعة جدا. اللي بكندا إذا جاب منها اكتب لي بالتعليقات وكيف. طيبة كتير. وهلا ما تنسوني من ال like وال share وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل اشعار. وبلكم bye bye.